السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير على خير، كلشي مزيان في vlog جديد في نهار جديد كتشوفوا معايا. اليوم جينا هاد الغابة هادي بالضبط باش انكم تكتشفوا معايا وتشوفوا اشنو كاين في هاد الغابة هادي. كنا في مدينة مراكش ودابا جينا هاد الغابة هادي، عارفين اش مازال كيتسنى في هاد الغابة. هاد الغابة خاوية ما فيها حتى واحد، المهم مغامر وداخل ليها، غتكتشفوها معايا مزيان. ما تنساوش تبارطاجيو وديروا اشتراك لهاد القناة، بارطاجي في الجروبات في اي بلاصة، نكتشفوا هاد الغابة هادي كاملين. المهم انا داخل وكنكتشف مكاينش فيها بنادم نهائيا، كتشوفوا معايا خاوية الغابة هادي. المهم اكتشفوها معايا مزيان شنو كاين. بغيتوني نزيد مازال نعطيكم فيديوهات في الغابة هادي، بارطاجيو وقول لي في الطريق نزيد نعطيكم فيديوهات في البلاصة هادي. اكتشفوها معايا مزيان شوفوا اشنو كاين فيها. هي غابه كبيرة، اكبر غابه في المغرب، مازال اكتشفها معايا. كتشوفوا في اركان في العرعار، في هذاك الشجر ديال الخروب تاعو كاين. شوف مع العرعار هو هذا كيبان لقدام بعيد شوية ما كيبانش مزيان، ودابا ندخلوا ليه وغتكتشفوا معايا. شوفوا معايا القرعة ديال الماء، هذا هو الشجرة ديال الاركان كتشوفوا معايا، ها هو كامل هاد الشجرة ديال الاركان كتشوفوا معايا. بقينا الى الجهة دابا ندخل العرعار، دابا داخلين ليه. ندوخكم معايا شوية، مع كندور الكاميرا بالجهد ندوخكم معايا في هاد الفيديو هذا. خاوي ما كاينش بنادم هنا نهائيا، كاين غير الريح. هذا هو الشجر ديال العرعار كتشوفوا معايا، ها هو هذا كامل الشجر ديال العرعار دابا كتشوفوا معايا. ما كاينش بنادم نهائيا هنايا في البلاصة هادي، كاين انا بوحدي ومعايا نتوما الكاميرا. ها نتوما كتشوفوا معايا خاوية البلاصة هادي. المهم داخلين مغامرين وصافي، ديما المغامرة في القناة هادي. بارطاجيو وديروا اشتراك القناة باش معايا شي حاجة اللي واعرة غتكتشفوا منا المغرب شنو فيه. بين الناس من مصر، شكرا للناس تاع مصر طبعا من المغرب. المهم كتشوفوا معايا كلشي في المغرب في هاد القناة هادي. متنساوش تدعمونا وديروا اشتراك، بارطاجيو كلشي في هاد القناة هادي. انتم هبطت في واحد الواد دابا. خاوي هادشي هنايا، مكاينش حس ديال بنادم نهائيا. كتشوفوا معايا. ما تنساوش تبارطاجيو هاد القناة وديروا اشتراك للقناة، وكنتمنى لكم انكم تكتشفوا معايا هاد البلاصة هادي مزيان. بارطاجيو وديروا اشتراك باش نزيد نعطيكم تكتشفوا معايا مزيان هاد البلاصة هادي. خليو كلشي في التعاليق، بارطاجيو وديروا اشتراك للقناة. خليكم حتى الفيديو الماجي، بلاصة جديدة ولا في هاد البلاصة هادي. خليكم، شكرا.